السلام عليكم وتحية طيبة لكل البيضاويين والبيضاويات. اليوم كاين واحد الخبر جديد كيهم صحاب كازا وكيهم جمالية مدينتنا العاصمة الاقتصادية. جماعة الدار البيضاء قررت ترجع الهوية المعمارية للمدينة، والهدف هو ترجع كازا بيضاء، يعني كل شي غيصبغ بالبيض إجباري، يعني غتلزم صحاب الديور باش يصبغوا بالبيض. الجديد هو مشروع قرار تنظيمي داز في اللجان وتناقش بعناية، وغادي يتحط المصادقة عليه في الدورة المقبلة للمجلس. هذا القرار كيتعلق بضرورة تنظيف وصباغة واجهات البنايات ديال الدار البيضاء. البداية غتكون من وسط المدينة كمنطقة نموذجية، ومن بعد هاد العملية غتعمم على كاع المقاطعات والأحياء ديال كازا بدون استثناء. مسودة ديال هاد القرار واضحة وحددات كود الألوان اللي غيولي مفروض. أولا الحيوط والواجهات لازم تكون باللون الأبيض الصافي. ثانيا البيبان والشراجم ديال الخشب مسموح باللون الرمادي الفاتح ولا البني، أما بالنسبة للألمنيوم فاللون الفضي هو اللي غيكون معتمد. هاد الشي كله باش يولي اللون واحد، البيض. هاد القرار ما غاديش يبقى غير اختياري، بل غيولي ملزم للجميع، والشرطة الإدارية هي اللي غتسهر على التطبيق ديالو. القانون كيعطي مهلة لصاحب الملك باش يصبغ، ولكن في حالة الرفض إلا ما بغاش الجماعة هي اللي غتكلف بالأشغال. غير هو ردوا البال، الجماعة ملي غتصبغ صاحب الملك غيخلص التكاليف وزيادة عليها فوائد، وغادي يتم الاستخلاص ديالها بمساطر الديون العمومية. من الأفضل صبغ لراسك بلا ما يتزادوا عليك المشاكل. هادشي كله حيث المغرب مقبل على تظاهرات كبرى، ومزيان تكون عندنا مدينة نقية وبيضاء وتليق بسمعة كازا، ولكن خاص الصباغة تكون بثمن مناسب، وفي حالة ديور الورثة خاص يلقاو ليهم الحل، وبزاف د المشاكل اخرين خاص يكون ليهم حل واقعي. واش غادي ينجح هذا قرار في استعادة لقب المدينة البيضاء على أرض الواقع؟ هذا هو الرهان اللي حطه الجماعة اليوم. تبارك الله عليكم وشكرا على المتابعة. ما تنساوش إعجاب بالفيديو واشتراك في القناة، وشكرا بزاف.